يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يكون في آخر هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. قالت أحد أزواج النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا ظهر الخبث. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ينام الرجل النوم فتقبض الأمان من قلبه. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقولوا: لا أربح الله تجارتك. وإذا رأيتم من يناشد فيه ضلة فقولوا: لا ردها الله عليك. الحديث صحيح عند الإمام الترمذي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. الحديث صحيح عند الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلوا الزيت وادهنوا به فإنه من شجرة مباركة. رواه الإمام الترمذي وصححه الإمام الألباني. المقصود زيت الزيتون، والله أعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم على الأحزاب: اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سقى الرجل امرأته الماء أجر، يعني اللي يسقي زوجته ماء بياخد أجر يعني.